عزومة رمضان قربت ومش عارفة تبدأي منين؟ أنا ريم من فريق كال منزل. أول حاجة كل سنة وانتي طيبة ورمضان كريم. النهاردة هنتكلم على حاجة تحطيها في بالك وانتي بتحضري لعزومة رمضان، هتريحك إن شاء الله وهتريح ضيوفك وهتساعدك ترحبي بيهم وتحسسيهم إن هم مش ضيوف أصلا. والحاجة دي على فكرة ملهاش علاقة بالأكل وتحضير الأكل خالص، الحاجة دي هي إنك تساعدي ضيوفك يعتمدوا على نفسهم وما يحتاجوش يرجعولك في حاجات كتير. هقولك على 5 حاجات سهلة وواضحة ممكن تعمليها كلها قبل ما العزومة تبدأ تساعدك في الموضوع ده. يمكن تستغربي بعضها شوية، خصوصا رقم 5، لكن عايزاكي تجربيها كده وتشوفي هتفرق معاكي ازاي. يلا بينا. رقم 1، حضري ركن شاي. في ناس كتير بعد الفطار مباشرة بتحتاج لكوباية شاي وبتبقى مثلا مكسوفة تسأل أو مستعجلة وانتي مشغولة مع الضيوف التانيين، وركن الشاي ده حاجة مش صعبة. حطي غلاية فيها مية جاهزة، لو كمان غاويين قهوة ممكن تحطي مكنة قهوة والقهوة بتاعتها، وطبعا تي باجز، معالق، المحليات كلها، اللبن، ممكن كمان ليمون ونعناع، وطبعا الكوبايات. خلي كل حاجة جاهزة ومتاحة في مكان واضح. رقم 2، جهزي الحمام تماما عشان محدش يحتاج يطلب منك حاجة أثناء العزومة. يعني مثلا اتأكدي ان في فوط كتيرة وكافية، حطي كمان مناديل، في ناس بتفضل المناديل. حطي ورق حمام زيادة غير الرول الموجود. ممكن حتى تحطي كمان مستلزمات نسائية لأي حد ممكن يحتاجها. رقم 3، مش هتصدقي ان احنا في قال منزل بنقولهولك، بس هو فعلا حاجة مهمة. لفي كده في البيت وشوفي ايه قطع الديكور اللي ممكن تحتاجي تشيليها عشان الناس تعرف تستخدم البيت بسهولة. يعني مثلا لو في كوشنز او مخدات زيادة على الكنب انت حطاها كديكور بس ممكن تخلي الناس مش عارفة تقعد براحتها، شيليها عشان محدش يبقى ملبوخ كده ومش عارف يقعد فين. برضو الترابيزات شيلي من عليها قطع الديكور الزيادة او على الأقل زحيها على جنب عشان الناس تعرف تركن كوباية أو تحط طبق على الترابيزة. رقم 4، خلي يكون في مكان محدد وواضح للصلاة. إن شاء الله في رمضان هنصلي صلاة المغرب جماعة، وكل حاجة هتبقى واضحة، بس ممكن حد يوصل متأخر، ممكن حد يفضل مستني لمتأخر ويحب يصلي العشاء أو التراويح. فخلي يكون في سجاد صلاة متاح في مكان واضح، سجادة منهم تكون مفروشة على اتجاه القبلة. حطي كمان إسدالات. خلي كل ده متاح وواضح عشان الضيوف تشوفه بسهولة وما تبقاش محتاجة تسألك عليه. رقم 5، أنا خايفة شوية أقوله بصراحة بس هو فعلا مهم وهيريحك جدا، هو إنك تخلي يكون في سلل مهملات موجودة في كذا مكان ومتاحة للضيوف إنها تستعملها. أنا بحب أعمل إيه؟ بحب أجيب سلل الغسيل لأنها واسعة، أحط فيها أكياس مهملات، أكياس زبالة كبيرة وقوية، وأوزعها في كذا مكان في البيت عشان أي حد محتاج يرمي حاجة، خصوصا ممكن في العزومة نكون بنستخدم طباق وكوبايات ديسبوزبل كتير، يلاقي سلة المهملات دي قدامه بسهولة وما يضطرش يسأل. هتسأليني طيب شكلها مش وحش؟ لا، فعلا شكلها ما بيبقاش وحش. طب هتسأليني ريحتها مش وحشة؟ برضو لا، لأن الموضوع كله بيبقى ساعتين، الريحة ما بتلحقش تكون وحشة. وهي دي ال5 حاجات، جربيها، هتساعدك، هتريحك، هتريح ضيوفك. وكل سنة وانت طيبة ورمضان كريم.